السلام عليكم ومرحبا بكم. نتمنى يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال واحسن الظروف، صحة جيدة. اليوم غادي نتقاسم معكم ان شاء الله هذا العصير منعش، ساهل وبسيط، كيوجد في اخر لحظة تقدروا توجدوه، في اخر لحظة تقدروا توجدوه. نتوما كتشوفوا كيجي زوين، خاتر، اللون، مذاق ولا اروع. تابعوني تشوفوا الطريقة والفاكهه اللي استعملت في هذا العصير بالصحة والهنا. بسم الله على بركة الله. لهذا العصير كنحتاجو واحد البنانه قطعناها دوائر، ليمونه برتقالة اللي حيدنا لها ديك القشرة ديالها البيضاء وقطعناها، الفريز و لتر ديال العصير، عصير البرتقال. على بركة الله غادي ندوز في الضراب الكهربائي هاد العصير ونضيف عليه الفواكه اللي عندي. غادي نطحن هادشي كامل. اللي بغى يصفيه يصفيه، اللي ما بغاش ما يصفيهش، يخليه غير هكاك. السكر انا ما كنديرش السكر. شوفوا كيجي زوين، خاتر، اللون، مذاق ولا اروع.